شرير شرير تخاف منه، يعني شرير رخم اللي هو عارف مع نهايته تروح قايل يا اخي كفايه فاهم؟ بقى. نفسي الناس تقبلها مني، مش عارف متخيله شرير. مش قادر اتخيلها، بس على فكره هو ممكن يبقى هو ده التويست اصلا، ان هو انت عشان شكله ما يجيبش ان هو شرير انت بتطلع منه اصلا مختلفه. بس انا ممكن اعمل الشرير، عارف ازاي؟ إيه؟ اقوم واسيب الحلقه دي. حلقة شيقة جدا وهتلاقوا صوتي عالي من اول الحلقة عشان في حماس رهيب. الريمونتادا الجامد الكوميدي يا جماعة فشيخات الكوكب الحالي والماضي. انا داخل الحلقه بحلق. الاستاذ توتة حبيبي يا بيسو، محمد ابو حماه. حبيبي خلينا يا في توتة بيسو. ألذ. بص يا باشا، احنا مش محضرين، مش عاملين اي حاجة، لان احنا بنشوفك ألذ رجل في مصر. الله يخليك، والله العظيم ده كتير عليا والله. هي مش محتاج كتير عليا، اقسم بالله. اقسم بالله. ازيك يا كيكو؟ ازيك يا حبيبي؟ ايه الاخبار؟ والله احنا هتمشيها توتة، مش محمد عبد الرحمن، يبقى بيسو وكيكو ماشي، وتوتة مفيش مشاكل. يلا وربنا يستر على الحلقه دي. وبوجي وطمطم. ازيك يا توتة؟ عامل ايه؟ الحمد لله. عامل والله ايه؟ العظيم منورنا وضارب مشوار طويل جدا يا جماعه عشان يجي لنا النهارده، فده يعني ميرسي. والله لا بجد، ربنا يعلم معزتكم عندي عامله ازاي. ده غير ان انا من الفانز بتوع البودكاسترز يعني، بجد والله. ما تقولش كده والله. لا والله لازم اقول عشان انا كده. فمبسوط جدا جدا بقى، يعني لو انتوا فرحانين ان انا معاكم فانا مبسوط اوفر ان انا معاكم النهارده. ده شرف يا جماعه، ده ربنا شرف. يخليك. عايز اقول لك ان هو بجد بيشوفنا. والله لما كلمته قال لي بقول بس انا عارف انت بتقولي، خلاص تمام. والله يا حبيبنا والله. ربنا يخليك. بص احنا هنبتدي بدايه اعلاميه الفضائيه. أيوة. عارف انت البدايه دي عشان بس ما ننكرش تعبك واخلاصك للعمل ونجاحك وكده. الحمد لله. ونتكلم على البطه الصفراء مبدئيا كده، ان حصل تغيير جذري في طريقه التمثيل من الكورنر المعين اللي اي ممثل بيتحط فيه طبعا في اي كورنر معين اللي انت عملته. احكي لنا عن البطه الصفراء كده قبل ما نخش بقى على توتة وحياته. ماشي. البطه الصفراء بالنسبه لي كان حاجه جديده جدا، يعني كان دايما الناس يقولوا لي انت ممثل كويس، انت بتعرف تمثل، مش عارف ايه، طب ما تجرب نفسك في اللون التاني، طب ما مش عارف ما كذا ما كذا. وانا دايما عندي خوف الصراحه، يعني نفسي اعمل كده جدا، ونفسي اعمل مثلا شرير، نفسي اعمل الادوار دي جدا. طبعا انت ممثل وعارف ان انت بيجي لك وقت بعد وقت نفسك تغير بقى. ده بيبقى نفسك تغير قوي جدا تغير عادي يعني، يا جماعه انا زهقت من نفسي. ايوه، واكسر الحواجز والكلام الكبير ده اللي هو الاعلامي بما اننا في الحاله دي. فاتبعت لي الورق من المنتج رامي السكري، هو طبعا انتاج رامي السكري وحفظي وحامد مصطفى كذا حد يعني. فقريت الورق، تأليف محمود عزت طبعا. قريت الورق لقيته حلو جدا، ولقيته الدور حلو جدا، وممكن يتعمل الفيلم نفسه لو ما حافظتش على التراك بتاع الموضوع ممكن تتفه منه. يعني هي في ايدك، فاهم؟ يا تبقى عامل حاجة. ده الهليكوبتر ده بيطمن عليك بس بلاش. كمل. ده الدليفري. حد يفتح له النبي. من على السطر المشوية وصلت. فراخ هتنزل مشوية. فاللي هو نستناه طيب. لا عادي خش. اوكي. فاللي هو يا تعمله مظبوط وتعمل اللي كان نفسك تحققه، اللي هو التحدي اللي جواك، اللي هو الناس شايفه فيك حاجه انت حاسسها بس بتتكسف تبينها، او خلاص اعمله زي ما انت بتعمله. ومش معنى كده ان انا بقلل من منطقه الكوميديا، لان هي الاصعب في التمثيل بالمناسبه، محدش بيطلع يقول كده، بس انا نفسي اقول كده من زمان. لا. على فكره انا متخيل دي صعبه جدا يعني، وبيتهيألي ان كل الناس عارفه الكلام ده. انا هقول لك بس بعد ما جيت بقى قريت الفيلم قررت اني هعمله زي ما هو كده. يمكن الاسم ممكن يكون الفيلم بالمناسبه برضو مش اللي هو غامق قوي، لا هو فيه تمثيل وفيه موضوع وفيه ضحك مناسب للموضوع. الضحك اللي هو العادي بتاع الموقف اللي زي ده، الخفيف منه، مش الفرس، بس ضحك يبسطك تبقى قاعد مبتسم،
تبقى قاعد مبسوط، متشوق للحكايه نفسها. بس الاسم والبوستر بيدلوا على ان هو كوميدي بحت. هلس كوميدي هلس. ما دي كمية البط المفاجأة بقى. الاصفر الموجود دي بط المفاجأة. اصفر وحاجات والحمد لله الناس شايفيني على البوستر، فايه ده تمام. وخصوصا ان كان في موسم الصيف ده الحمد لله نزل كذا حاجه، يعني كنت ضيف شرف في بيت الروبي والحمد لله الناس كانت مبسوطه منه جدا. في البعبع كنت انا وامير وياسمين صبري. مش برتب حد والله يا جماعه عشان ما حدش يزعل. لا انا سمعت ياسمين صبري اصلا. بس اخبارها ايه والنبي؟ جميله دي قمر والله العظيم، دي جميله ياسمين. بنبعت لك يا ياسمين السلام من هنا برضو من البودكاسترز ومن هنا ومن كل الجوانب من فده كان برضو نوع تاني. اول مره برضو كنت اعمل بلطجي بقى، يعني كان بلطجي برضو، كانت حاجه جديده سوق عليا ده. وكان اخرهم كنت فرحان بقى لان بعد البلطجي ده عامل دكتور جامعه. فكنت نفسي عملت كل الالوان يا باتيستا. يعني الحاجات فاهم. يعني عملت حتى في بيت الروبي كنت طالع واحد شاهد زور، شغلته شاهد زور. فدي مش شغلان، يعني انا حسيت ان هي مش شغلانه، قعدنا نضحك على ان هو شاهد زور. فكمان يعني ايه منحرف سنه، سوكا منحرف قوي. ففي الوان كده، عارف الباليتا فيها الوان، يعني الصايع بيتعمل بكذا شكل اللي مش عارف ايه. بعد كل ده كنت فرحان قوي ان انا بعمل بقى دكتور وفيق احمد. طب انا عندي سؤال بقى، يعني انت دلوقتي جربت ايه اطمى من ده؟ طبعا انت اصلا مسرحجي قديم الحمد لله، خلينا مقتنعين انت راجل ممثل مسرحجي، فده معناه ان انت مثلت كل انواع التمثيل بحذافيره ايام المعهد والكلام ده. الكليه. انا اصلا دايما بتلخبط عشان انا اصلا مش ولا معهد ولا كليه ولا اي حاجه. انا لا انا معهد لا، بس كليه ومركز الابداع عند استاذ خالد جلال. حبيت بقى الطعم، الحاجه اللي هي مش كوميديه 100%، مش كوميديه 100%. عايز تعملها تاني ولا انت مبسوط في الكورنر؟ لا اكيد عايز اعملها تاني. بس مش دلوقتي، يعني في وقت ما. جات لي حاجه قويه شدتني ان انا اعملها دلوقتي، والله هعملها دلوقتي. نفسي اعمل الشرير بقى، نفسي اعمل الفيلن صرف. شرير تخاف منه، يعني شرير رخم اللي هو عارف مع نهايته تروح قايل يا اخي كفايه بقى. نفسي الناس تقبلها مني، مش عارف متخيله شرير، مش قادر اتخيلها. بس على فكره هو ممكن يبقى هو ده التويست اصلا، ان هو انت عشان شكله ما يجيبش ان هو شرير انت بتطلع منه اصلا مختلفه. بس انا ممكن اعمل الشرير، عارف ازاي؟ اقوم اسيب الحلقه دي ابقى شرير جدا. حلوه عجبتني. داخل اقول حاجه جد اصلا دلوقتي مش عارف اخش لها ازاي. بس برضه بحس ان الكوميدي من كتر ما هو يعني انك تنقل من كوميدي لدراما مثلا، خلينا نسميها دراما يعني كل الحاجات التانية ما هو زي ما احنا بنقول في تنقل من كوميدي لدراما صعبه جدا، وتنقل من دراما لكوميدي صعبه جدا. بس الاتنين مختلفين عن بعض، بمعنى ان انت لما تبقى كوميدي ناجح جدا الناس ما بتعرفش تشوفك غير ان انت راجل مضحك. بالظبط. حتى في الحقيقه، حتى في الشارع كل الناس تتخيل ان انت هيسلموا عليك المفروض تزغزغهم وتضحكهم. والعكس صحيح بس بطريقه مختلفه، ان انت لو في الدراما ممكن الناس تقبلك في الكوميدي، بس انت لو دخلت الكوميدي وخيشت انت قعدت في بيتكم. بالظبط. ما هي فكره يعني الكوميدي صعب جدا. انت بتتكلم صح جدا. ما هو ده التحدي يا باسم. يعني فكره ان انت تبقى الناس بتحبك بتضحك. طبعا اكبر مثال على الموضوع، ففجأة بتعمل المشبوه. استاذ عادل امام يعني الزعيم، بيضحك حب في الزنزانة. ايه ده؟ الجوكر. يعني يمسمرك مكانك. في الجيل الجديد طبعا، بس هو نجم كبير. انا بقول الجيل اللي بعد استاذ عادل امام يعني بفترة. حلمي كنت لسه هقول لك يخرب بيته بيضحك. فجأة اسف على الازعاج ده انا الفيلم ده كنت اللي هو شبه عيط اصلا في وسط الفيلم. لا الفيلم خطير مرعب. فما هي فكرة بقى انت هتعمل موضوع عامل ازاي، هي فكرة اختيار الموضوع نفسه. فكرة ان انت يبقى معاك مقومات كويسة تخش المربع ده او الحتة دي وانت مطمن. هتعمل اللي عليك وكله على ربنا. انت عايز تمثل بجد فهتمثل، وانت عايز تعمل حاجة وتفرح الناس برضو الناس هتفرح لو مثلت بجد حاجة كويسة.
ففكره ان كله على ربنا، اعمل اللي عليك والمقومات كلها تبقى كويسه وسيبها على الله بقى. انا عندي سؤال في الحتة الكوميدي دي. برضو كده، لو حد دراما وكوميدي نفس مم. الحاله يعني. في الكوميدي دايما ازاي حته بحسها حته صعبه قوي، ازاي ان واحد يبقى بيمثل كوميدي وفي نفس الوقت ان هو خلاص طلع في شكل معين في دور معين وضحك الناس، يطلع في دور تاني هو كوميدي برضو، فهو بس في نفس الوقت هو لازم يضحك الناس بطريقه مختلفه عشان ما يطلعش كانه هو. اه دي صعبه قوي يعني. انا بحاول اتخيلها ازاي ان انا هطلع اضحك الناس برضو بس بطريقه انا كاني انا مش انا. فاهم قصدي؟ قصدك طبعا. طريقه يعني ازاي الحسبه دي بتتعمل؟ This podcast is powered by VOO, a mart in an app. ما هي دي صعوبة الكوميديا. الكوميديا صعبة عشان انت لازم كل مرة تضحك الناس بشكل جديد لو متاح، بإفيهات جديدة ودي لازم تبقى متاحة، بمواقف مضحكة جديدة، كل حاجة بالتون حتى المفروض يختلف، لان لو التون هو الناس هتحس ده هو نفس الكاركتر اللي انت كنت بتلعبه الدور اللي انت فات. انت لو ماسك كاركتر مظبوط خلاص يعني هتقول اي حاجة منه تمام يعني، بتوفيق ربنا طبعا. بس هي دي الفكرة، دي صعوبة الكوميديا. صعبة جدا. وبتتحط بقى في صراع اللي هو ايه، او في ضغط اللي هو انا قلت ده قبل كده ولا لا، انا مش اصلا وممكن انت اصلا في الحياة يبقى معاك افيه لازمة، فتبقى في مرة قلته في حاجة عملتها، فتيجي بعد كده تقوله انت قلته وانا قلته فين. فيبقى الموضوع الكوميديا اصعب عشان كده. بتوفر افيهات. بوفر افيهات. بتقعد ساعات تقول انا ساعات هسيب ده لا بالليل. بخطط لافيه. اه ساعات يجي لي افيه احبه جدا، يعني يجي لي افيه وانا ماشي كده بفكر في حاجه، فيجي لي افيه او تكنيك افيه معين كده، اشيله واقول له انا هحطه في كذا، او ده هبني عليه شخصيه كذا. مفهوم. فتجي لي ساعات كده، ساعات يجي لي افيه اكتبه، ساعات الاقي اسم حد غريب اكتبه. يعني انا بحب اكتب في النوتس دايما، اوكي اكتب اسم حد غريب، اسم مش عارف ايه، موقف حصل كذا، مش عارف حد عامل شعره ازاي، بحاول اصوره بشياكه. تمام. يعني معايا واحد عامل تسريحة شعر بس مش هينفع اطلع صورته يعني عجيبة خالص. ماشي، دي شايلها الحاجة. حد بيمشي مثلا يمد كده، يعمل بتاع ليه ستايل كده في المشي. كل دي حاجات مفيدة ليك كممثل عادي او بتعمل كوميدي. يعني سواء بتعمل دراما او بتاع، ممكن انت تاخدها بالجانب الكوميدي فتبقى لذيذة، ممكن تاخدها بالجانب الحقيقي منها فتبقى عملت كاركتر جديد. او كانه ما هو حاجه دراميه. الكاركتر مش معنى ان انا بقول كاركتر فانا بعمل حاجة كوميدي خالص. ان انا بقول كاركتر، فاي تمثيل فيه كاركتر الشخصية، لكن احنا بقينا ناخد الكاركتر ان الكاركتر اللي انت أيوة. لا، هو الكاركتر ينطبق على الكوميدي والتراجيدي، الدراما والضحك. مظبوط. في الاتنين، انا في الاتنين لازم اعمل كاركتر لا عشان اقنع الناس. صح. طب ايه علاقة، بص بقى دي بقى مش الله. فضائيات، دي بقى البداية ايه علاقة الراديو. دي مرعبة. ايه علاقة الكوميديان بالكاتب السينمائي او الكاتب المسرحي او الكاتب في المطلق؟ يعني مثلا انا في حاجات مثلتها في الدراما انا ما شفتش الكاتب اصلا، ما عادش معاه. اوكي عادي، لان هو كاتب قصة ما تخرش المية كذا كذا كذا. يقول لكن مش في عارف. الكوميدي بيبقى فيه افيهات، والافيه لما يتقال من توتة غير لما يتقال من ربيع غير لما يتقال من محمد غير، صح ولا لا؟ صح جدا. فدايما بيبقى فيه علاقة بين الكوميديان والكاتب، ولا ممكن يبقى هو كاتب الحاجة تبقى يعني بالسنتي وانت لازم تقولها بالسنتي؟ بص، في الاتنين، طالما حلوة وهي بالسنتي يلا نقولها بالسنتي، وساعتها هنحترم الكوميدي في طبعا بالسنتي. يعني ما في الجنة بس تمام يعني. لا انا بقول لك لو موجودة بالسنتي تمام، مش في الجنة والله كمان عشان تقليلا من حد خالص، لا والله مش لا قصدي. مفهوم جدا طبعا. بس قصدي ان دايما العهد في التأليف الكوميدي ان احنا بنقعد مع بعض. ما هو ده اللي يعني انا قصدي عليه، ده اللي انا متخيله. ايوه المؤلف بيبقى داخل بالفكره بكل حاجه وبتاع، فبنبتدي نقرا، فطب ايه رايك نعمل كده؟ انت بتبقى مش اكتر من انجكشن كده، بتقول ايه حاجات نزود بيها، ولازم المخرج يكون قاعد. يعني هي بيبقى الثلاثه كده قاعدين، المخرج والبطل بتاع الموضوع ومؤلف الموضوع طبعا في الاول، بتحاولوا تخرجوا الاحسن. في مؤلفين يكتبوا حاجه مظبوطه جدا اقنعتني بالمناسبه، طبعا عشان كده بيطلع درافت 1 و 2 و 3 و 7 و 11 وحاجات كتير جدا يعني. في مؤلف يبقى كاتب حاجه مظبوطه جدا والله بجد، وممكن تبقى بتضحك جدا جدا، هو مش عايز حد يضيف، خلاص ساعتها بقى بتعملها. بس طبعا شيطان الافيه بيجيلك طبعا، في ممكن اللوكيشن. تغير مش شيطان بقى، لان التون هي بتاع صوتك بالظبط أصلاً. هي بتبقى حاجه حلوه، فهي بتبقى نافعه
من عند ربنا اكتر منها كده. فبتكلمه بتستأذنه في كذا كذا، ساعات بقى يوافق ساعات يعني طب والإفيه بتاع ده اقسم بالله دي حلاوة الطعام دي اقسم لا ده بتاعي ده ده بتاعك انت. ده فايرال كاركتر بطريقة ده طار. كاركتر بجد ده. كان مدير انتاج معانا في تياترو مصر اول ما بدأنا. ده الكاركتر ده موجود انت ماشي. اسمه محمد امام، هو منتج فني. مم. بيجي كان دايما يجي لي في لحظة مرعبة جدا. احنا كنا في مسرح الاول كبير قوي اول ما بدأنا تياترو مصر، وبعدين نقلنا المسرح في فندق يعني. مم. بس المسرح الاولاني كان كبير اوبرا يعني. فكان يجي لي دايما وانا داخل الكواليس من هنا يعني فاهم يعني انا واقف باصص كده وهو جاي لي من هنا، وفي اضاءه حمراء بتاع مش عارف، في اضاءات دايما في الكواليس بتاعه المسرح، حاجات بتبقى متجهزه وبتاع. فدايما مرعب بالنسبه لي، وهو شايف فيها حاجه ومصمم يوصل لي المسج قبل ما يبقى عندي دخله. طب ما انا قاعد باكل من شويه تعالى. فتلاقيه راح جاي قال لي اقسم بالله هتبقى راكبه مصر. فانا اسمع الصوت من هنا فايه، فاقول ده جوايا ده غرور من عندي ولا يعني صوت داخلي، هل انا بقيت مغرور فيلن او كده؟ الاقي فعلا في واحد بيكلمني من الجنب بيقول لي كده ماشي هتبقى راكب مصر اصبر بس شويه هتشوف انت هتعمل ايه. فيفضل يسحلني معاه ممكن انسى الدخله يعني خلاص يا اماد بقى. ده كان رهيب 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 يعني والله. لا بس جامد. بص أيوة يعني طبعا. ده مثلا كاركتر في الحقيقه عنده قام واخده كان فاهم. رهيب. ايوه انا باخد بالي عامه ان كل اي حد قعدنا معاه ليه علاقه بالكوميدي باي شكل من الاشكال. كنت لسه بقول لك بره هو دايما تلاقيهم عندهم قوه ملاحظه مش طبيعيه. قوة ملاحظة وفكرة هضم الموضوع بقى من وجهة نظرك بالظبط. يعني على مقدار بوظان مخ الكوميديان من الاخر عشان مش هنشيكها. انت هتهضم اللي انت شايفه ده ازاي؟ فانت ممكن وانت بتهضمه تضحك عشان انت شايفه بشكل معين، ده اللي هتوريه للناس. ده اللي هيضحك الناس. فكرة انت هتستقبله ازاي، هتشوفه ازاي، انت شايف ده بيتكلم ازاي. ممكن واحد يشوف عادي يعني، ممكن واحد يشوف امام ده بيتكلم اقسم بالله مش عارف كذا كذا، بس لا انت شفته بطريقه ثانيه. بالظبط. سوري انتوا بتقولوا عفوا هنا لما نكح ولا عادي؟ يعني لو قلت هنرد عليك، لو ما قلتش هنعمل اكيد عفوا ملهاش رد اصل هي مش عطسه يعني. يرحمكم الله. غفر الله لنا ولكم يا باشا. حلو حسنات حسنات. بقاء لله وعد. ففي بقى ناس كتير قابلتها في حياتي كانت عملت كاركترز اثرت فيك في حياتك جدا فبالتالي يعني. عملتها يعني مره كنت شغال داتا انتري ماشي، بدخل بيانات كده، وانا ما كنتش كان في حاجه اسمها نقابه العلميين، فتحس اني شغال في ناسا. ناسا فعلا. مفيش هم خريجين علوم بس انا شغال في هي اسمها نقابه العلميين، خريجين كليه علوم. فكنت شغال فيها داتا انتري وبتاع، بس كان معايا حد يعني هناك اسمه استاذ كمال برضو فاكره. كان دايما وهو بيتكلم يقول لي ايه، بص يا محمد الاكسل شيت لازم عشان تظبطه تبقى يعني مركز قوي، فاهم عنده دي دايما كل ما يتكلم. وبعدين في النص يسخن يروح قايل يعني الجدولة الله بتاعة الموضوع لازم تبقى، وبعدين بيستناه، وبعدين مرتب جدا في اللازمة بتاعته يعني يروح عامل الله ويروح مكمل كلام فاهم يعني مش اعتباطا زي ما بيقولوا، لا مدروسة مترتبة فيها وقار. فيها وقار دي فيها احترام طبعا. اصبر على اللي هقوله لك. اتقل. انت مسحول مع اللازمه، انت مش مركز في ايوه انت مش سامع ولا كلمه هو بيقولها. معلش بس للناس اللي بيسمعونا على احنا اسفين سبوتيفاي وانغامي وكده. اللي توتو قال اللي توتو كان الحلقه بايظه خالص. انا بقول لهم احنا اسفين. اللي توتو كان بيعمله وهو بيتكلم ما كان عامل زي ايه بق بطه كده بق السمكه بق بط عشان بس هم يتخيلوا اللي احنا بنقوله. تخيلوا توتو تعالي نرجع. والله كنت لسه هقول كده. نرجع لورا عشان موضوع الداتا انتري ده تدخيل البيانات ده ايه حسسني ان في قصه جميله قوي في حياتك كده. تعالي نرجع للخلف. يلا بينا. اتولدت فين؟ خلينا نبتدي من هناك. انا اصلا اتولدت في الساحل في رود الفرج في بيت ستي. حلو. في بيت ستي اتولدت في بيت ستي في رود الفرج. في رود الفرج في الساحل في شبرا. انت احسن. بس انا مطراوي
يعني انا من لا المطريه. كده هنتلخبط. ما انا هقول لك بقى، انا المطريه هي سوري المطريه هي بيت ابويا وكده وطفولتي وكل حاجه. يعني انا غالبا اتربيت في المطريه. اتولدت في شبرا، رحت المطريه على طول، غالبا خدوا تاكسي رحنا المطريه يعني فاهم. الموضوع كان سريع شويه بس اجازتي بقى في شبرا، يعني خميس وجمعه في شبرا. اجازتي مين بقى آخر في شبرا؟ عند ستي بقى. عند ستك. عند ستي أيوة. بقى، وعند خالتي وخلاني هناك وكده. لكن باباك لا بابايا توفى، بس البيتنا يعني في المطريه كده، الله يرحمه يا رب حبيبي. فبيتنا في المطريه برضو، في المطريه، بس المطريه جمهوريه، يعني المطريه هي المطريه جمهوريه. اه دي بتتقال عليها كده. يعني احسن ناس، ولاد بلد جدعان يعني. فايه امي كانت شويه قافله علينا شويه كده، وعايزه قافله علينا، مش عايزانا نبقى شبه حد وحاجات كده. مش عايزين نبقى اشباح. ايوه لسه والله العظيم بالظبط. بس هي منطقتي، انا ما اقدرش اقول عليها كده، ولو هي فيها اشباح انا شبح منهم من الاخر. اخويا اخويا انا على الله ان شاء الله. فكنا دايما نروح شبرا بقى، مع ان شبرا برضو فيها اشباح يعني عادي جدا، عادي. بس يمكن كانوا اشباح اهدى شويه من اشباح المطريه، لان اشباح المطريه مرعبين يعني. كانت مقفله عليكم. كانت مقفله علينا كده. بس بعد كده انا لما كبرت مثلا رحت ثانوي بتاع ما بقتش اروح شبرا خالص يعني. بقى اغلب وقتي في المطريه مع اصحابي في المطريه، واخرج في المطريه كده. مصر الجديده بقى جنبنا دي طبعا ايوه الكوميونتي فرافير. ده يوم الخميس بالليل ننزل نشوف العيال دي. ايه يلا في ما تجيب نص حواوشي يعني كده. مدينة نصر بقى طبعا، المولات اللي هناك جنينة مول وتيبا مول وسيتي ستارز ده. لا سيتي ستارز ده جديد. اقسم بالله انا كنت بخش مش مصدق، بقول ايه ده؟ هو في احلى من كده؟ ادوار ياما. هو في حاجة احلى من كده؟ دخلنا في الألفية الجديدة. والله العظيم. ايه ده مستحيل يعني. بس جنينة وطيبة برضو كانوا عاملين جنينة شغل. وطيبة ده طبعا. يا باشا انت فاكر السكيتنج لما فتحوا التلج؟ باشا دايما كنت بقف اتفرج على السكيتنج ده. طبعا انا ما كنتش بالمناسبة غني بالقدر الكافي اللي يخليني اقرب من سور السكيتنج. انا اخر اتفرج من بعيد يعني بالمناسبة. فبالنسبة لي يعني الموضوع فاهم. هو عامة ما فاتكش حاجة. بيتزا كينج واحدة ايوه بيتزا كينج يخرب بيتها. صح ايوه زي الفرط ده، عايز 3 فرط يا عم. 75 بالظبط. ايوه وبالربع جنيه ويبقوا ميرت. وبالربع جنيه انا كنت تانك وبالربع جنيه البان عشان انا مروح طبعا. البيت طب المدرسة اللي انت دخلتها كانت ايه؟ كانت في المطرية؟ مدارسي كلها في المطرية. ايه بقى كانت يعني انا ابتديت بمدرسة عشان بس اصحابك بتوع المدرسة بتوع ايام زمان يشوفوا بقى انك قايل عن المدرسة وبتاع طبعا. وكده، عشان اول مدرسة احلى تحية. طبعا احلى تحية ليهم رجالة المطرية ورجالة المدرسة كلهم صحابي. في ناس منهم صحابي لحد دلوقتي بالمناسبة. وانا في ابتدائي كانت مدرستي اسمها رفاعة الطهطاوي. اكيد. فكان بس كمان دي جامدة قوي. لا جامدة ايه ده، كانت وسط السوق. وسط سوق الخميس. بس معروفة جدا يعني. مسمعة طب الحمد لله. ده كانت انا ما كنت عارف ان ما فيش حد هيسمع. وسط سوق الخميس. تمام. احنا عندنا حاجة في المطرية كده زي سوق الجمعة. يعني في سوق الجمعة اللي في القلعة، احنا عندنا في المطرية سوق الخميس. سوق الخميس ده بقى تنزل بجد مش بأفور عشان تبقى بهارات الحكاية. انت اي حاجة بتلاقيها موجودة هناك. ايه خاطر في بالك؟ يعني هدوم موجودة، براندات، في حيوانات موجودة، مسدسات موجودة. ايه؟ والله العظيم كل حاجة، والله كل حاجة موجودة هناك. كمبيوتر موجود، تنجيد، عفش، تلاجات، غسالات، بجد اي اكل عصافير، اكل سمك، اكل فضائيين، اي حاجة، هارد ديسك ولا اقسم بالله اي حاجة هتلاقيها موجودة هناك. انتيكات كذا كذا كل حاجة بجد. يعني انا مش عارف احصر لك، لان اي حاجة هتقول اي حاجة وكل حاجة هتقول لي كذا اقول لك موجود موجود كده. فانا مدرستي كانت وسط السوق ده. السوق ده بيتنصب يوم الخميس بس. بس كان جحيم بقى. يعني لما يبقى اطفال في ابتدائي طالعين ماشيين وسط السوق ده مغامرة لوحدها ان انا اعدي السوق عشان اوصل بيتنا. فكان ما تمشيش منها عشان بتوع السلاح هنا دي كده بتوع الارانب. بالظبط. وبعدين انا كانت طفولتي في ابتدائي مع دخولي المدرسة انا حصل الزلزال. يعني انا دخلت اولى ابتدائي 92 يا دوبك كام شهر وكان جه 12 اكتوبر فحصل الزلزال. فاكر انا بالظبط اللحظة اللي كنت انا مجتهد شوية وانا صغير يعني.
فدخل استاذ احتياطي علينا، ادانا 1+1 مش عارف ايه، حليت الحاجات، فايه طالع بديله الكراسه. انا فاكر الشوت مع ان انا كنت في اولى ابتدائي وعندي 6 سنين. طالع رافع الكراسه كده، فجاه المبنى بيعمل كده تمام. وبعدين ايه الاستاذ باصص لي كده وبص للفصل كده، فجاه عيال نازلين من المبنى من فوق والحاجات دي فاهم ازاي كده، محدش فاهم بقى ايه اللي حاصل ماشي. والمدرس محجز علينا مش عايز يخرجنا. ليه؟ طب سيبنا، ما هو مش فاهم. فبيقول له استاذ تاني نعمل ايه؟ قال له سيب العيال ينزلوا. ماشي نزلنا، وانا كل همي بقى لما نزلت تحت الكراسه لا الشنطه كلها، الشنطه كلها انا نزلت سبت الشنطه اللي هي يا دوبك لسه جايبها لسه ببقاش. جديده دي واول لسه مره اروح جديدة بقى، المدرسه. وفيها سندوتشات بيض مقلي، وانا لا. بحب انا بالمناسبه بحب البيض جدا يعني تمام بجميع انواعه. فمعايا سندوتشات طفل بقى بالمقلي. الشنطه فاهم، وعمال اعيط موت وبتاع. طب فيها ايه؟ فيها سندوتشات بيض وفيها الكراسه ومش عارف. طب قولي الكراسه الاول. لا سندوتشات بيض اول حاجه. سوري يا جماعه. وبالنسبه لي بقى ان انا مش هشوف الشنطه دي تاني. بس روحت بقى البيت وبتاع ومش عارف ايه، وجابوا لي الشنطه كانت مغامره. انا اللي جه في دماغي ساعتها ان المدرسه بيهجم عليها بجد نينجا. ايه ده؟ عارف النينجا اليابانيين؟ ان هم اللي بيهجموا على المدرسه كل فتره، بيبقوا عايز بجد والله وانا طفل. هم بقى اللي بيقعدوا يرجرجوا في المباني ويهجموا يمسكوا عصابه بقى من وبتاع. تحت كده وعايزين حاجه، بس انا مش عارف ايه، بس هيجي وقت واقدر أكيد عايزين احاربهم. سندوتشات البيض البيض. المقلي. ايه هي الحاجه مش عارفين، بس بقى شكلها سندوتشات البيض. فلا كان في انت كنت فين في الزلزال؟ والله ما فاكر. نعم. فعلا مش فاكر. يعني ايه بجد؟ مش فاكر؟ والله ما فاكر. كنت نايم يعني. غالبا إزاي حاجه يعني؟ كده، والله ما يا فاكر. لا أنت كنت في كنت مدرسه. بجد مش كنت فاكر. مدرسه. اه اوكي. حقيقي والله ما فاكر. ده انت كنت فين؟ اقوى زلزال ايوه انا فاهم، في بس مش تاريخ فاكر خالص مصر. كنت فين. غالبا كنت في البيت. انا فاكر باسم المدرس اللي دخل لنا، بالشكل الكراسه، بالشوت، بالصفحه كانت مفتوحه مكتوب فيها ايه يعني لا فاكر. بس ده حدث كان فاكر رهيب. موضوع كان دموي كان يعني. في واحد تاني برضو كان بعديها كان بقى. قوي قوي. انا اول واحد حضرته كان في المدرسه، كنت في الدور الثالث. الله. وكان في واحده فاكرها في الطرقه واحنا بنجري نازلين، كانت بتصرخ لدرجه ان هي كانت بتحاول تحط رجلها على سور الدور. طفله ولا مدرسه؟ لا طفله. يا نهار ابيض. تمام. فقمت انا رايح قلت ايه اقفز معاها، قلت يمكن هي الوحيده هي اللي عارفه صح. حاجه، شكلها عارفه جه حاجه. واحد مدرس مسكنا من قفانا كده اجري يلا على السلم. اللي بعدها بقى هي قصه مش مضحكه خالص، بس كنت واقف انا وابويا الله يرحمه في البلكونه في الدور التاسع في مصر الجديده في روكسي عند الفرافير، واقفين وبحكي له على اللي حصل. فجاه ابتدت الهزه الثانيه، قامت العماره اللي قدامنا وقعت. يا نهار اسود. يا والله سلام، العظيم. ايه ده؟ انا ما اعرفش. فاكر العماره بتاعت روكسي اللي كان فيها تحت أيوة. الانقاض وكان آه. بيشرب اكمل ولا اكسم يا لهوي فاكر القصه دي. ايوه فاكرها كانت فاكرها. ورا نادي هليوبوليس يا نهار ابيض. يعني انت شفت اللحظه قدام دي؟ عيني كده وقعت والله العظيم. إيه. الله يرحمهم يعني. الله يرحمهم يا بس رب. كان حاجه قلت اكئبكم كده شويه. لا خالص بالعكس. كانت حاجه انا مش عارف انت ازاي كنت نايم مش بصراحة. فاكر والله خالص بجد مش فاكر. لا دي انا في بقى كان في توابع تاني عارف. ما هي هو التوابع ده كان من التوابع التوابع ساعات صح؟ وقعت حاجات. انا امي بقى كله بقى كان بيحاول يامن نفسه في اللي جاي، وقالوا احتمال في توابع وحاجات. امي بقى راحت عامله ايه في التوابع؟ كنا احنا في البيت بقى خلاص ومحدش بيروح المدرسه في الفتره دي وحاجات كده. راحت نازله وواخده معاها الكبشه، كانت بتطبخ، واخده الكبشه ولما الشباشب ونازله على تحت ليه؟ واحنا في البيت فوق. ايه ده؟ هي فاكره ان هي بتامننا كده. انتوا عيله غريبه جدا. عشان لو نزلوا يلاقوا وبعدين الشباشب تحت. نزلت العيال يلا. عشان المره اللي فاتت فعلا اغلب الناس نزلوا حافيين. فكله كان بيأمن ان بس الكبشه دي هي اللي كانت لغز غالبا، دي اللي كانوا النينجا عايزينها والشباشب مش يعني. الشباشب لغز. ما بقول لك غالبا الكبشه دي اللي النينجا كانوا عايزينها بقى. هي دي. هو ده السلاح. هو ده السلاح. طب احكي لنا اكتر. وكملت في المدرسه دي بعد نفس رفاعة المدرسة. الطهطاوي بقى. بعد رفاعة الطهطاوي بقى رحت منعطف الخطر بقى. الله. مدرسه في حته عندنا في المطريه اسمها شارع الصحه. ماشي ده مش تمام. عارفها بقى. لا شارع الصحه ده بقى حيث الغموض بقى، عارف بقى
دي كانت الاريبيان ثانويه نايت. يعني. لا دي إعدادية. اعدادي. وبعدين بقى معنى ان انا اروح بقى رجاله بس ولاد بس انا ما ولاد شفتش البنات الا في الجامعه. يعني لا في ابتدائي شفت بنين. عشان ما افورش. بنين فقط. بس طبعا ما كانش في ابتدائي ما تمام. كانوش بنات لسه. ما فيش بنات مم. ما فيش اي حاجه، كلنا واحد يعني فاهم. بعد كده رحت بقى اعدادي يا باشا، ما فيش بقى الظلام الدامس بقى فاهم. والله العظيم. النينجاز بجد بقى، النينجاز واقفين بجد هناك. بقى. وبعدين بقى ايه، هعدي ميدان المطريه ماشي تمام، واخش بقى شارع الصحه ده تمام، وهو في اخر شارع الصحه موجوده مدرسه ميسره، او اخش المدرسه من الليمون. عندنا حته شارع اسمه الليمون. الليمون ده بقى لحد ما انا عندي اهو 36 سنه انا بخاف اخش الليمون لحد دلوقتي. الليمون دي مرعبه تمام، مرعبه جدا. وانا كنت باخد فيها درس وانا في المدرسه دي، اضطرتني الظروف ان انا اخد مع مدرس اسمه مستر سيد انجلش ساكن في الليمون. ففيها حته بس اسمها فيلم شقه رعب. تعبان. لا الليمون دي ابطال الابطال. ايوه لا دي ابطال بطلين الابطال. اجدع ناس. طبعا اخواتنا خلي وحبايبنا. الكاميرا عليا كده، اجدع ناس. اولاد بس عمنا على وحبايبنا. فكره انا اصفر وتركي وكده بس لا. وشارع الصحه برضه المطريه كلها ابطال من الاخر. احنا ننزل زياره بقى معاك. يلا تنور الدنيا. انا بروح على فكره نروح لحد ناكل لنا دلوقتي. اكله حلوه كده. لازم عند امي ان شاء الله باذن شاء الله. الله. امي واختي برضو بيعملوا الاكل ربنا يديها تحفه يعني. الصحة. ربنا يخليك يا رب. فكان بقى رحلتنا في ان انا هعدي الميدان طبعا انت خارج من ابتدائي، بالنسبه لهم في البيت عيل لسه ركز والعربيات وبتاع. ففي اول اسبوع عربيه خبطتني اصلا يعني بحاول اتماسك وبتاع، رايح اخد درس مش رايح المدرسه، رايح اخد درس، عربيه خبطتني في الميدان تمام. بعد كده قمت وتمام وركز وما تجريش في العربيات يا محمد، حاضر يا ماما وكده وبتاع. رحت بقى بعدي بقى شارع الصحة ده بقى عالم بالنسبة لي. انا خارج من مدرسة ابتدائي في حاجات كتير ما شفتهاش يعني. اخري كان قدام المدرسة العربية اللي فيها التفاح الصغير الاخضر، النب، الدوم، المرجحة، المركب دي، وطول عمري بترعب منها. مفيش بقى عالم بقى ايه سندوتشات الكبدة. هنا بقى الدنيا بتقول لك خد اتطورت انت بقى كبرت زي يعني كده. فاهم. عربية كبدة على ناصية شارع الصحة دي وسجق وبتاع. وانا كنت في الفترة دي غني شوية يعني، كنت باخد مصروف ربع جنيه تمام، وقدامي اختيارات كتير. ربع جنيه في اليوم. ربع جنيه في اليوم بس طبعا ما كانش بيبقى دايما يعني، مش دايما الربع جنيه. يا اما اوفر الربع جنيه ده لما كبرت تالتة اعدادي بقى نص جنيه، يا اما اوفر الربع جنيه ده اجيب نص كبدة بس قصاد ده نص كبدة هيشبعني. الاجابة لا، باكل 8 كيلو مخلل من العربيه. ما هو انت بتبقى واقف العربيه المخلل بتاخده. لا انا صناديق فاهم ان هو المخلل عشان قدامك. بيبقى بس 8 كيلو ما انت عشان اشبع، ما انت لازم تشبع بقى، ما انت مش هتاكل كبده وعامل غني. طب تعالى بقى اضرب بقى املاح بقى كل قطمه عليها كوشه 8 مخلل يعني. كل قطمه مثلا تروح عامل مخلل وتنسى عيش في المخلل شويه، وبعدين تروح ملحوس كبده وتسيب اخر قطمه في الكبده بعد ما تخلص المخلل. دي تخطيط دي عشان تفضل في طعم بقى. بالظبط اخر قطمه دي، وبعدين تتقطم قبل ما اخش شارعنا يعني، تتاكل عشان ممكن تتاخد عشان كمان. احس واحس ان انا داخل الشارع واكل نص كبده. انت كنت بتعمل ايه ده؟ انا لسه واكل كبده. انا جبت نص مصروفك كبده. كام يا ابني في المدرسه؟ انت بتسالني اسئله بجد مش فاكر والله. ما ايه فاكر من وانت ما والله ما انت فاكر. كنت مخطوف وانت صغير ولا ايه؟ انا ذاكرتي واقفه بعد مثلا تاني اعدادي بس. لا مش فاكر اي حاجه. لا انا ربع كنت جنيه. 5 جنيه في الاسبوع. ادي جامد بقى غني. بوم. بس لو حسبتها على 7 ايام يعني عندك 75 5 جنيه قرش في الاسبوع ماشي. لا في الاسبوع. بس 75 قرش غني برضو. 75 قرش غني. وبعدين عندك الاوبشن. انا كانت مدرستي قريبه. يعني كنت في روكسي، كانت مدرسه في خليفه المأمون. تمام. فكان ممكن تتمشي. صح. فكان عندك الاوبشن ان انت تمشي وتوقف. اختيار، يا اما تمشي يا اما تركب تاكسي بجنيه. يا اما تقنع الشباب من خليفه المأمون عند كنتاكي والحته دي ويمبي، ايام ويمبي طبعا نقوم قاعدين 6-7 ننط في تاكسي كلنا مع بعض. فيبقى كل واحد 20 قرش في الحته دي. طبعا حلو جدا. كده انت وفرت. هات سندوتش بقى بالظبط. لا ما بعد بقى المطعم كان في بقى حد اسمه مطراوي، مطعم اسمه مطراوي بتاع فول وطعميه. ده كان عنده حاجه اسمها تشكيله. ماشي. التشكيله دي عباره عن بتروح معاك 15 قرش ساعات بقى في الظروف المنيله
تمام، ب 15 قرش باريزه وبتاع، تقول له عايز بتشكيله باريزه بس، يروح جايب رغيف عيش حاطط لك طعميه سلطه مخلل طحينه. عايز اقسم لك بالله ان طعم الطعميه ده في بقي لحد دلوقتي، وعمري ما هدوقه تاني. يعني بعديها طبعا كلت بقى طعميه وجرين برجر طبعا. والحاجات دي، عمري ما هدوق طعم حلو زي ده. كنت بقى اجيب سندوتش 10 قروش ب 15 قرش كمان، يعمل لك سندوتش حلو كده، رغيف محترم. كده، رغيف بقى بتاع واحد زمان ديناميت بقى. يروح برمهولك وانت تاخد يا باشا دن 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 ضرب. تمام. تكمل قدام شويه، كان في بقى ايه، العالم عمال يتطور يعني في النص ده يمكن كل ده وانت رايح لمدرس الانجليش؟ لا كل ده وانت رايح المدرسه عادي، مدرسه ماشي. ميسره الاعداديه بنين، كان حلو. اسمها اللي في شارع ميسره. الصحه. دي بتاعت ميسره الاعداديه بنين. الاعدادي دي اللي في شارع الصحه. تعدي بقى كان في بقى طبعا الحواوشي، ده برضو كان مقامه مقام الكبده. طبعا. لا ده يعني مقامه تقيل ده. مقامه لا برضو مقامه تقيل. بربع لا، جنيه. حواوشي مقامه تقيل. مقامه مقامه اعلى اصلا. احنا كان عندنا ده بربع جنيه، ده بربع جنيه، فكان نفس في نفس الحته، لان غالبا ما كانش فيه لحم، فهم كانوا وكان كله بصل غالبا، خلينا نقول بصل ماشي. تمام. حواوشي بصل. والله ده الطعم كده وبتاع، وتتهبل يفتح الفرن. لو فاكرين عربيات الحواوشي زمان يفتح تلاقي فانت دخنه زي دخنه توم كده. وجيري يعني، انت طرت مع الهوا فاهم، ورايح للعربيه. تمام. انت عارف انا ابتديت اجوع على فكره واحد، انا اصلا جعان وابتديت اجوع اكتر. انا دي ملكه فيا بقى، بيقولوا لي ان انا بجوع الناس يعني. تمام. الحواوشي على الدنيا، في بقى واحد اسمه عربي كان بتاع تمر هندي. ده بعد الحواوشي. ده برضو كان تمر هندي خطير. ده بقى تجيب كيس بشيلن بتاع مش عارف ايه، يروح مديك شويه كده. يا اما بقى اكله بقى مع التشكيله فاهم، قطمه وبق عصير وبتاع وكده، يا اما بقى اكمل بيه بقى اشربه هو وخلاص، واروح اتغدى في بيتنا بقى اللي موجود يعني. دي كانت مرحله الذهاب الى المدرسه. الذهاب الى المدرسه. ميسره الاعداديه بنين. جوه المدرسه بقى انا حاسس جوه ان حصل المدرسة. بلاوي جوه المدرسه. جوه المدرسه معرفش، كانت مرعبه. كان عندنا استاذ اسمه مؤمن، كان رهيب بجد يا جماعه. عارفين لما بيجيبوا في افلام النينجا ان هو انت لازم تكون سريع في الضرب ولا تمام، عارف انت الحاجات دي، يروح عامل لك كده، فاللي هو رد فعلك انت بطيء والحاجات دي. كان عندنا وحياة رمز محمد هو كان معاه سعد كان خرطوم صعقة. برتقان، نفس الخرطوم. برتقاني. بس بقول لك ايه، أقسم طب ما هو نفس الحاجات اهي. فانت فجأة بتلاقي نفسك قدامه بتبقى دانسر يعني، ساموراي من الضرب في كل حتة فاهم. هو بس يشوفك ماشي في الحوش تحت. استاذ مؤمن بقى الله يرحمه لو توفى وربنا يديله الصحة لو عايش، هو بس خد يا ابني هنا، هي ما بتبقاش يا ابني تمام، بس احنا عشان الراديو يعني ماشي، خد يا ابني هنا تمام. بس انت تروح بقى يبتدي بقى فقرة ايه فاهم، اسمها ايه دي، سو ثينك يو كان دانس بقى فاهم. تبتدي بقى والله العظيم اقسم بالله معاها بقى تشوف انت فعلا هل ممكن تبقى دانسر لما تكبر، مع انك من منطقة شعبية وكذا وكذا، هل فيك الملكة دي ربنا حاططها؟ ما شاء الله. استاذ مؤمن بيبينها يعني. يا لهوي. ما شاء الله اتحسنت كتير عن السنه اللي فاتت. غالبا انا ما كنتش بنزل كتير عشان كده تخنت، بس لو كنت بنزل كنت اخس. هو غالبا كان مستر مؤمن ده، استاذ مؤمن ده في كل المدارس. في كل المدارس. كان عندنا في كل المدارس. محمد سعد وكان صعقة. يا نهار اسود والله العظيم كان بتاع الالعاب الرياضيه والحاجات دي، تبقى واقف جنبه بالصباعين دول عارف يخرمك. اوكي ايه طبعا. كده ليه اصلا يعني ده محتاج تبقى واقف جنبه عامل كده يعني. ده اللي هو مستعد دايما. انت عارف فخوري واخد العاده دي من فعلا مش عارف بيقعد فجاه. لا دي الله يسامحك يا مرعبة. استاذ مؤمن. وكان ليا صاحبي كان هو قصير شويه، هو قصير كتير مش تنمر والله، بس هو يعني انا فكنت دايما امشي، كان اسمه اشرف طرمخه ماشي، انا كنت مسميه اشرف طرمخه. كان هادي كده وفي حاجه تحسه مطرمخ عليها بس هي مفيش حاجه محوط. فانا كنت مسميه اشرف طرمخه. وكان جاري بالمناسبه، فكنت دايما امشي هو قصير جدا، انا امشي حاطط ايدي عليه واخدك تحت، وهو كان عنده عقده بسبب الموضوع ده، وانا مش في دماغي، انا بحبه جدا وصاحبي جدا، فدايما في دماغي ان الصحاب يمشوا عاملين كده، فدايما صراعاتنا ان ما تحطش ايدك يا ابني احنا اصحاب مش عارف ايه ماشيين لازم،
وبعدين انا برضو كنت محبكه، مش لازم احنا اصحاب نمشي عاملين لا كده. انت مبسوط ان انت جايبه من فوق. اه من الاخر يعني شويه. من القليلين اللي عارف يجيبهم من لا كانت فتره، بس كنت بقى امين الفصل بقى وامين المدرسه. كنت شاطر كنت شاطر جدا، ودي حاجه غريبه. بجد والله كنت شاطر، وكنت بقى في امين الفصل وامين الدور وامين المدرسه وامين المنطقه كنت وكده. فتان. لا خالص، كنت جدع. والله اصل جدا. دايما امين الفصل وامين المدرسه لا، ده بيبقى فتان بطريقه. ما هو كان في امنا دايما يتلموا ياخدوا علقه كده عشان مش بيجيبوا عشان أيوة الريبورتات. طبعا. انا كنت دايما من الناس دي، يعني من الناس اللي هم بيتاخدوا على جنبي. دي انت ما قلت ما لناش أنا ليه؟ مش هقول على اصحاب، يعني ما فيش حد عمل فيهم حاجه تستاهل، وهم العيال لذيذه، فليه؟ تمام. ملهاش لازمه. وبينتخبوني ليه اضايقهم ليه؟ يعني فاهم. بينتخبوني. حب الناس ده حب. بالظبط، بينتخبوني اضايقهم ليه؟ لازم يبقوا مبسوطين وفرحانين. طب وجبت مجموع ايه بقى في ثانويه عامه؟ ثانويه عامه دي بقى مرحله تانية. دي مدرسه تانية اصلا. المطريه الثانويه بنين العسكريه. اديله. كنت في المطريه الثانويه بنين. بس احنا بالمناسبه ما كناش مدرسه عسكريه قوي، كان اسمنا عسكريه بس ما كانش مفهوم. عكس جداً. مثلا القبه الثانويه بنين، عكس مدرسه القبه. يعني القبه كانت عسكريه. اول يوم ما اعرفش ليه ماما قررت اول يوم في ثانويه عامه ان انا البس زي المدرسه. انا كنت بلبس زي المدرسه، سوري، هي قررت ان هي تديني سندوتشات وزمزميه بس اولى ثانوي. لا يا بوم مان، بقى دي لا، بوم لا، لا. دي تخيل. لا ما ينفعش. سوري. وعدي شارع لا، الليمون، لا. نعدي بقى بشارع لا، لا، الليمون مش بقى الليمون ما بقى، بالمره لا. بقى. المدرسه زمزمية؟ المطريه كانت في المسله. زمزميه في اولى ثانوي ولا في ثانيه؟ اولى ثانوي. لا يا من لا ما أول ينفعش يوم ما ينفعش هي كانت ممنوع أول. اصلا. انا مش فاهم ايه، ومش فاهم انا من ابتدائي، سوري، من اعدادي، تانية اعدادي كده، او اولى اعدادي الترم التاني، اللي هو من الطبيعه بتفايت الطبيعه عشان تجيب ايه اكلك، فاهم. مقطع البطاقه وداخل بالظبط. بسم الله الرحمن مفيش الرحيم. سندوتشات اللي ياخد سندوتشات ده يبقى عيل، فاهم، سكالة وبتاع مفيش، هو بتفايت الطبيعه عشان انا بحب مفهوم البسطرمه جداً. بالبيض. لازم اقول لكم قصه. بحب البسطرمه بالبيض، ماشي، وطول عمري البسطرمه من زمان غاليه، ومش هي اللي هنهدر فيها فلوس، عشان طبعا في حاجات تانية، في جبنه بيضه وفي حاجات، فاهم. بيضه بالخيار. فكان لي واحد صاحبي اسمه احمد نبيل، ده ملك البسطرمه بالبيض. يعني ده لو في عرش بسطرمه بالبيض هيقعد عليه، فاهم، هو الملك. كل يوم يجيب بسطرمه بالبيض، معرفش كانوا تجار بسطرمه ولا ايه. وكل يعني اعدي يومين ثلاثه ينسى، وبعدين تحصل القصه اللي هقولها لكم. اقول له ايه، اجي في الفسحه كلنا، ده ملتقى الشباب، الحرم المدرسي، تمام، اولى اعدادي وتاني اعدادي وتالتة اعدادي، كنا احنا تالتة اعدادي بقى كبار يعني. فاقول له بول، فيقول لي عايز ايه، فاقول له هات قطمه بسطرمه. فيروح قايل لي لا انا جعان النهارده. ماشي، انا بفكره دلوقتي عشان انا اقدر اجيب كيلو بسطرمه يا بول دلوقتي. المهم فاقول له هات قطمه بسطرمه، فيقول لي لا انا، فاقول له يا هاخد قطمه صغيره ما تخافش يعني. وهو كان طيب جدا والله العظيم بقى، بعيدا عن الهزار، كان طيب جدا جدا، وكان شاطر وذكي جدا جدا. فيقول لي خد قطمه واحده مش عارف ايه وكذا كذا. فاقول له ماشي. انا بجد اول ما شفايفي تبتدي تلمس فينو في بسطرمه، فاهم، هالك بقى، تنسى نفسك. هالك والله. باكل السندوتش وهو في ايده، يعني فاهم. فقعد يقول لي والله ما انتك، ويعيط كلت اكله. مش دي حقبه اعدادي، دي الحقبه بتاعت اعدادي. حقبه ثانوي بقى، كانت مدرستي في مكان اسمه المسله، كان على الناصيه. اولا كنت بعدي من شارع شجره مريم، يعني رحت بقى، يعني شارع الصحه كان كده خلاص عديته، كان فتره في حياتي، واللي هو مكمل بقى رايح بقى ايه عند بعد بقى شجره مريم المسله وكده. شجره مريم دي بالمناسبه اللي هي استراحت عندها السيده مريم، وكان معاه السيد المسيح، وفي بير استحمى فيه هناك، وشجر ريحت تحتها وكده، مزار عالمي يعني. فكان في شجره مريم في مطعم اسمه جمهوريه مصر العربيه، ده كان بتاع فول وطعميه، بس من نوع مختلف جدا. الراجل ده كان سابق عصره جدا، كان بيعمل فول وطعميه في كايزر هو اللي بيخبزه. ده سابق عصره بجد على فكره، اقسم بالله والله سابق عصره بجد. الكلام ده كان عندي، هو مش سابق عصره، هو لحد دلوقتي محدش لسه بيعمل. لا 13 حاجه مش سنة. منتشره خالص. اقسم بالله تاكل كايزر الطعميه، كان هو مسميها صواريخ بقى، صواريخ زيزو.
كان هو المطعم زمان، او صاحب المطعم اسمه الحاج عبد العزيز. كان يعمل الكايزر بالطعميه وكده، وكايزر فول واللي انت غريب عايزه قوي. بس كان خطير قوي. لا بس انا متخيله في بس كان الطعميه غالي. بالذات هيبقى حلو قوي. كان سندوتش بنص جنيه ساعتها وكده، كان غالي برضو شويه. فول الطعميه 75 75 10 نص جنيه، قروش راح أجيب كبدة. مشكل تشكيله بالظبط. طبعا. حاطط فيها كل حاجه. في الثانوي بقى كان مصروفي جنيه، كان جنيه. دي حلاوه. بقى. حلاوه. بس شكل بركه، ما انت عايز تاكل في جمهوريه مصر العربيه، صح. يا اما على انت نص مستواك بيعلى برضو مع بيعلى مع طبعاً. السن. تطلعاتك بتزيد بقى. ودماغك بتشتغل اكتر على اصحابك. أيوة. بالمناسبه فاهم. ايوه طبعا. يعني دماغك برضو الطبيعه، انت اترميت في احضان الطبيعه، فانا هاخد حقي فاهم. وكان على ناصية الشارع كشري ابو شريف بقى، واحد اسمه ابو شريف بتاع الكشري ده، كان خطير يعني. بس وورا مطعم اسمه الاصدقاء برضو فول وطعميه، بس ده كان في عيش بلدي. انا بس مش مصدق مرعب. كميه محلات باشا، الاكل اللي احنا هو- عندنا عليه. هو بس انا عايز اوضح حاجه في نص البودكاست، انا اسف للمقاطعه. هو احنا مبدئيا انا بقول له احكي لي عن حياتك من اول ما اتولد. انا رابطها بالاكل. انا من اول ما اتولد هي حياته عباره عن سندوتشات سندوتشات. مسنوده بمخللات بعلب كشري. تمام، محطوطه العصير في اكياس، انت فاهم يعني. هو أيوة. مشي ابتدائي اعدادي ثانوي بيحكي عن طريقه للمدرسه وفي محلات ايه. الاصدقاء ده كايزر، ده مش عارف زيزو كايزر ده. انا نفسي نوصل للشاورما بس. وفي الحته فيه لو نركز يا جماعه مع الراجل ده، ان في كذا لقطه حصلت وهو بيحكي. مثلا فتحه الفرن هتلاقي عينه غمضت، ايه ده عمل دي. أنا بسرح هو معاه. افتكر ريحه الدخنه وهي داخله طبعا. على وشه. في كذا حاجه. نركز يا جماعه، لا، نركز، نعمل بوز ونعمل زوم والله. وحاجات كده. كانت حاجات جميله وذكريات ومحلات جميله والله. الجامعه بقى. احنا طبعا مش هنكدب عليكم عشان انتوا اخواتنا. هو الراجل من كتر ما اتكلم على الاكل احنا اخدنا بريك وطلعنا ناكل. حصل. بالهنا الصراحة. والشفا يا رجاله. الحمد لله. وغالبا باسل عمل الاوردر واحنا بنسجل. هتلاقيني مسكت موبايل ايوه تك على طول. وصلنا للجامعه. اه كان في ايه بقى على الطريق للجامعه؟ على الطريق للجامعه. سندوتشات ايه؟ لا، على الطريق للجامعه. الجامعه ابتدت معايا في مرحلتين برضو بالمناسبه. يعني كان انا في اولى كنت في حقوق بنها، مش حقوق عين شمس. حلو. فكان في بنها انتساب ولا عادي؟ لا، كنت انتظام. لو كنت رحت من اولى حقوق عين شمس كنت هبقى انتساب. فانا قلت اروح سنه انتظام بنها وبعدين احول ناس عادي. كتير كانت بتعمل الحركه دي. فقعدت بقى سنه في بنها. بنها بلد جميله جدا، وناسها طيبين جدا يعني. قعدت ولا كنت بتروح كل يوم؟ لا، كنت بروح بقى. صد رد. اصل بنها دي حوالي ساعه الا ربع من القاهره، فتك على طول يعني. فبس فرايتي الاكل هناك عندهم ما كانش كتير. يعني كان في مطعم واحد اسمه حكيم كده، وانا كان عندي فيه مشكله ان الكاتشب لونه بينك عنده. ايه كاتشب لونه بينك. ايه ده ليه؟ والناس والله العظيم خلطه كانت بمية. غريبه جدا. فاللي هو والناس مبسوطه ومهيصه. فانا مثلا اتحربت بالكاتشب سنه، يعني خلاص حكمت على نفسي مفيش حاجه اكلها بكاتشب خلاص سنه. بعدين بقى جيت جامعه عين شمس بقى، كاتشب بس بقى. كاتشب بقى ورز بالكبده. كنت باكله والله العظيم كان حلو جدا وغريب جدا. رز بالكبده الراجل بيحط عليه طحينه وكاتشب ومايونيز على الرز. ايه ده؟ اقسم بالله. بس كل بقى يا كريم حلاوه الدنيا. ايه ده؟ عمري ما جربتها دي. انا عمري ما جربتها الا عند الراجل ده والله. ده كان العظيم. في الجامعه في قلب كان الجامعة في ولا عند بره؟ لا بره الجامعه. جوه الجامعه كان سندوتش البطاطس الفرنساوي طبعا. اللي هو في الفينو بالكاتشب أيوة، والمايونيز. أيوة. بس طبعا ده اوفر بادجت الحاجات دي كلها. يعني دايما اكل جوه الجامعه غالي شويه. حتى الفلافل اللي هي كانت مختلفه او ابتدت تبقى ترند مثلا وقتها، الكلام ده في 2005 2000 يعني في الحقبه دي. فكان بالنسبه لي فلافل سوري ده حاجه يعني تحفه. فكان جديد بس كان غالي. فكنا دايما نطلع بره الجامعه. وكان في واحد مطعم اسمه مش مطعم، هو راجل كان عنده شباك كده ومقفل عليه بوابه خشب بقفل كده. كان اسمه عادل كلبه. ماشي. اقسم بالله كان خطير. ده كان بيعمل كفته مش عارفين مصدرها ايه وبتتعمل لا ازاي. بتهيألي عارفين انتوا يعني. عارفين. بتهيألي عارفين. أظن عرفنا عارفين واضح يعني، أو مكتوب على اسمه. هو يعني. هو مش مكتوب بس هو كانت شهرته عادل كلبه خلاص. ده بقى كان ملاذ فاهم كل طلبه الجامعه بقى.
اللي معهوش فلوس. في طبعا اللي معاه ممكن يروح بقى ياكل كبده ومخ وبتاع او بقى سندوتشات وحاجات وفي بقى عادل كلبة، الراجل الطيب الجميل اللي يعمل لنا السندوتشات ما بنسألوش ولا هو بيسألنا وبناكلها وتمام. مفيش لغه تخاطب اصلا خالص. بينك وبين لا انت اصلا مش عايز تعرف، انت مش عايز تعرف. حتى هو كان بينادي عليها فنجيله على طول. لا كان جميل. كان من اشهر الحاجات برضو يعني. لا كان وفي بقى سندوتشات البطاطس بالجبنه الرومي والحاجات دي. بس في فتره الجامعه اهتمامي الاكبر كان في فريق التمثيل طبعا، ان انا اطلع فريق التمثيل. انا كنت مستني اشوف يعني في حاجه في حياتك غير الاكل ولا انا ما خدتش وديت في الاكل كتير في الجامعه والله. انا مش باكل كتير، بس انا بحب اكل الحاجه اللي طعمها حلو. انت بتقدر يعني فاهم، جواهرجي شويه كده. فجيت طلعت بقى فريق التمثيل بقى. كان موجود بقى فريق التمثيل ساعتها مصطفى خاطر، وبعدين بقى طلع لنا محمد انور وحمدي المرغني وكذا حد يعني من صحابنا بقى اللي كملنا مع بعض. خطير برضو حمدي المرغني، جميل طبعا، خطير. فكملنا بقى، ابتدت بقى رحلة البحث عن الحلم بقى. يعني انتوا تعرفتوا على بعض في الجامعة وبقيتوا صحاب وقررتوا ان احنا يا جماعة نحقق الحلم مع بعض، يلا هنكمل بقى. اتخرجنا خلاص، فاللي هو هتعملوا ايه بعد التخرج؟ وكنتوا بتظبطوا بعض فعلا؟ طبعا اكيد. احنا صحاب يعني، بنحاول نسبورتد لبعض. يعني تتكلم عن صاحبك كويس، ده نعرف حد بتاع مش عارف ايه كده يعني. في المرحلة دي طبعا لازم. وكان اكتر واحد بيشتغل في المرحلة دي، انا اسف يعني بقطعك، استعري في المرحلة دي بتبقى اكتر يلا نفسي. لا والله احنا كنا، لان انت لو قعدت مع واحد وفي دور، دايما بتحاول في الاول تفكر انت ازاي هتبقى انت اللي لايق على الدور، عمرك ما هتقوم مباصي لحد. ما هو اقول لك بقى، يمكن ربنا كرمنا عشان احنا كنا بنفكر بشكل مختلف. والله بجد كنتوا بتبصوا لبعض جدا. وانتوا لسه ما دخلتوش يمكن اكتر واحد كان بيشتغل كنت انا يعني، يمكن اكتر من حد من اصحابي يعني. فانا اللي كنت معايا فلوس شويه يعني، شويه اروح اعمل حلقه اخد 1000 جنيه، يا نهار اسوح يغمى عليا يعني. لا ده اللي يساوي على الاقل مثلا 5000 سندوتش كبده مثلا او 10000 علبه كشري يعني، فاهم؟ سندوتش كلبه. كنا نسيناه بقى، ما كانش موجود جنبنا. هو كان في العباسيه واحنا في المطريه. فكان يعني كان بيننا عهد كده ان اللي يشتغل هو اللي يصرف على الباقي. تمام. فانا اكتر واحد كنت بصرف يعني، كنت انا اكتر واحد بشتغل فيهم. هم لما يشتغلوا يصرفوا كده، كنا مغطين بعض كده، اللي هو عندنا حلم وعايزين نكمله يعني. فكان الموضوع عامل كده ما بيننا يعني. طب وكنت بتشتغل حاجه قبلها بعد ما اتخرجت؟ لا في الجامعه ما او في المدرسه اشتغلت. في المدرسه لا، برضو ماما كانت مخليانا نركز اكتر في ان احنا نذاكر وكده. ايام الجامعه والدراسه وبتاع، حتى كنا نيجي نقول لها عايزين نشتغل، وعاملين بقى اللي هو جامدين انا واخواتي. لا عايزاكم تركزوا في المذاكره. انتوا كام اخ؟ انا اختي الكبيره اسمها الشيماء، واخويا احمد بعدها، واخويا عطيه، وانا الصغير محمد. 4 وامي بقى ربنا يديها الصحه. برضه شكلها ما شاء الله كانت يعني ماشيه البيت على عجين ما يعني. احنا كنا بنقول لها كل حاجه، كل ما يجي يقول لك حاجه يقول لك ماما قالت، ماما، فاهم؟ لان انا والدي توفى وانا صغير قوي. انا والدي توفى وانا عندي 3 شهور. فامي هي شالت الليله دي. طبعا الله يرحمه يعني. فامي هي اللي شالت بقى الليله دي كلها يعني. اختي الكبيره كانت في 2 ابتدائي برضو، كلنا اطفال. لا مفيش حد منكم مفيش حد كبير يشيل معاها خالص. لا هي ربنا اللي كان معاها يعني. فكنتوا بتساعدوا بعض جدا. كنا بقى بنحاول بقى نسبورتد لبعض في الحاجات، والله ده في حد كويس، ده في عمل. فيمكن جت من هنا انه سبحان الله. والبدايه كانت فين بقى يعني؟ الدخله الحقيقيه بقى، الدخله الحقيقيه لايه بالظبط؟ لان بالنسبه لي كل حاجه كنت بحاول اعملها كانت بالنسبه لك دخله يعني. بالنسبه لي اول حاجه خالص، اول حاجه انا عملتها خالص، كنت في 4 كليه. كان بيخرج لنا في الجامعه عندنا حاجه اسمها مسابقه الذاتي دي يعني طالب من الكليه يخرج، وكان بيبقى مصطفى خاطر. تمام. ومسابقه خاطر كان بيخرج. ده خطير، ده مخرج مرعب. انا كنت بحكي لك بره قد ايه انا بحبه. جدا خطير. ومخرج خطير يعني. وكان في الكبرى دي بقى بيجي لك دعم كبير من الجامعه، فتجيب مخرج محترف من بره، ما ينفعش مخرج طالب. فكان بيخرج لنا سامح حسين، هو خريج حقوق عين شمس اصلا،
فكنا عارفينه يعني، فكان بيجي يخرج لنا. فسامح بقى كان عرفنا وشافنا في البروفات وحاجات كده، فخدنا مثلنا في الجزء الاول من راجل وست ستات، اول حاجه عملها. الراجل وست ستات، اشرف عبد الباقي. 2007. ايوه. وكان على فكره دي كانت طفره اصلا، فكره الستاند اب او اللي هي الحاجات اللي هي اللي الناس بتتفرج، السيت كوم. بقول لك كانت طفره فجاه، اللي هو حاجه جديده خالص. بالنسبه لي بقى اول مره اروح بلاتو ده، نور السقف والحاجات وبتاع وايه ده، وشاف انتصار قدامي، عارف انت. والله يرحمها مدام زيزي مصطفى ولقاء حبيبتي طبعا، وبقيه الساده الممثلين. وعملت ايه حلقه؟ استاذ اشرف عباقي بقى نفسه، عملت حلقه كان فيها استاذ طلعت زكريا الله يرحمه، كان اسمها فريق الموميا الرياضي، الدوره الرمضانيه وبتاع وحاجات كده. كانت اول مره. وفي الحلقه بقى هقول لكم على حاجه هفتن لكم يعني، كانت اول مره اصور وبتاع، فانا الشورت وانا قاعد اترفع كده، فعمال اشده كده وفاهم بصور، عارف، وببص للكاميرا كده، باين ان انا بصور قوي يعني. كانت لسه طبعا مفيش خبره زي دلوقتي يعني، مفيش خبره خالص. وهنا اتعرفت على استاذ اشرف عبد الباقي. هنا بقى من المسلسل ده، من راجل وست ستات. يعني في 2007 انا عرفت استاذ اشرف. اوكي. بس كلنا برضو في ناس كتير مننا بقى راحوا بعد كده، انور راح وخاطر راح وحمدي راح وكذا حد مننا يعني. وبعدين انا احكي لك اول مره في الحاجات يعني، دي كانت اول مره اقف قدام كاميرا في مسلسل مثلا. اوكي. اول مره مسرح كنت في ساقية الصاوي، بس كان ده قبل ما اخش الجامعه، لان انا كنت نفسي امثل، فبدور كتير قوي، فرحت قصر ثقافه المطريه مثلت، وبعدين عملنا عرض عرضناه في ساقية الصاوي. واول مره سينما كان مع استاذ شريف عرفه في اكس لارج بقى، مع استاذ احمد حلمي استاذه دنيا. انا مش عايز اكبرهم، دنيا وحلمي. انت يعني محظوظ جدا. الحمد لله. يبقى اول سينما اللي هي بتاعت عادل بيه. ايوه عارفها. طب والوالده كان رايها ايه في التمثيل وانت نفسك في التمثيل؟ وانا في الجامعه لا، انا قعدت انا طلعت الفريق في سنه ثالثه، قعدت الترم الاول كله بمثل من وراه. امي مش مقتنعه يعني، ما كانتش مقتنعه خالص. بعدين عرفت الترم التاني، وكاني بقى كنت مجرم يعني. بضرب ازاي ما مخدرات تقولش يعني. بضرب مخدرات، عارف ازاي ما تقولش ان انت بتمثل وبتاع. كانوا ناس جيراننا ولادهم في الجامعه، فراحوا المسابقه فشافوا، فاتفضحت بقى. مبروك محمد وبتاع، اسكتوا مش عايز اسمع كده يعني. ما شاء الله حماده بيمثل هايل، خطير جميل مقنع جدا، عسل بيمثل. طب تمام، عارف انت. طب معلش ناس، لا بالعكس. هو سؤال غريب شويه بس. آه. في الشله مين اول واحد اللي هو دخل بجد بقى؟ اوكي، دخل كبر في حاجه كبيره في الاحتراف. يمكن في انا كنت اول واحد في الاحتراف برضو يعني. أوكي. يعني انا بعد الحاجات دي عملت حاجات وجيت بقى يعتبر كنت عملت اعلان كده مع استاذ شريف عرفه بعد الفيلم، كان واكل مع الناس قوي، بتاع انت اللي قلت النيل مش انا. تمام، مش فاكر اسم الكومباوند ايه، او فاكر ومش عايز اقول. تمام براحتك زي ما انت عايز. ماشي. لا ممكن يجيبوني تاني دلوقتي. بقيت فلوسك ولا لا بالعكس، ده ما كانش فلوس ساعتها، ممكن يجيبوني تاني، فبلاش اعمل لهم اعلان. وكان بقى الكبير مع ميكي. ايوه طبعا، بدايه شخصيه اللي هو زيزو، اللي هو حرام عليك يا اخي ليه كده وبتاع مش عارف ايه. ميكي ده خطير خطير. ده جميل. ده بقعد اسمع عنه قصص، ميكس تحفه. احنا هنموت ونجيبه اصلا مش عارفين. عبقري. لا هو دماغه مش بعيده عادي. لا وانت مش فاهم كمان الكلام اللي بيتقال على ميكي في الاجواء اللي هي الزمايل يعني، فاهم، في الاعلام وفي التمثيل وفي الحاجات دي، مفيش حد بيقول ربع كلمه عليه وحشه. لا بني ادم جميل جدا جدا. لا وهو باين ان هو بجد تحسه دماغه مختلفه، ويحب يساعد ويفضل وراك وسبورتد لا جميل. دي كانت اول حاجه بقى يعتبر ابتدي وشي بقى اللي هو ايه يتعرف. فاهم دي. بدأنا بعديها تياترو مصر بقى. يعني في الاثناء دي، بعد ما خلصت حلقات الكبير بقى، وكنت دخلت معاهم كمان اصور اللي هم بتوع شمس الزناتي، كنا بدأنا تياترو مصر بقى. فالناس بقى ابتدت تربط وحاجات وكده، وبعدين بقى ابتدت الدنيا. كنتوا بتعملوا كام مسرحيه بقى؟ ابتدينا غالبا كنا بمسرحيتين في الاسبوع، 4 مسرحيات في الاسبوع. يعني بنغير 4 في الاسبوع، نعمل 2 وبعدين نغيرهم 2 مكانهم لا كان الموضوع ده لمده قد ايه؟ فايترز ده بقى كان ساعتها قعدنا مثلا
3 شهور نعمل كده او 4 شهور، بعدين بقينا 4 مسرحيات في الشهر نعمل. هو ده لسه كتير ده كتير ستيل. أوي. ده بالنسبه لنا بقى العيد الكبير. 4 في الشهر، لا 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 لا, دي لا. سهله دي، فاهم؟ يعني فاهم ده كده الحمد لله. عارف انت ده والناس عارفه، بتهيألي مش كل الناس عارفه الكلام ده، بس هو المسرح من اصعب الحاجات اللي على كوكب الارض، في انك تعمل 4 في اسبوع ده شبه مستحيل، لانه اصلا المسرح الافريج او المينيمم بروفا بتاعته 3 شهور. ده كويس. 3 شهور ده ناس اللي هم حاسين بيك وتمام وكده، واللي هو انت مرتاح وعامل بقول لك بروفاتك ولذيذ. بالظبط. ده الصح، ده صحها. ده ظبطتها. في ناس بقى بتقعد 6 شهور، في ناس ممكن تقعد بروفات ده على سنة. مسرحيه واحده. طبعا في فان ناس انت ممكن تعمل تقعد 4 بروفات في سنة. اسبوع، بتحفظ انتحار. امتى اصلا؟ وحوش يعني. بنحفظ واحنا على المسرح والله العظيم، من كتر ما تك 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 خلاص بقيت الدنيا تمام. والناس ممكن ما كانتش مركزه في ده في الوقت ده، عشان الحمد لله ربنا كرمنا يعني، فبييجوا يتبسطوا هنيجي الاسبوع الجاي، فاهم؟ فاحنا طبعا ان شاء الله تنورونا يعني. بس طبعاً بيبقى أعمل لهم اكيد حاجه جديده. بتلاقي اكيد كان في ارتجال كتير، طبعا لان لازم. انتوا لازم يعني لازم الحمد لله. الحمد لله يمكن ده اللي كان مميزنا، ان كلنا عندنا حته الارتجال دي الحمد لله فينا كويسه، من الجامعه ومن عند استاذ خالد جلال طبعا، واصحابنا من الجامعه اللي ما دخلوش عند استاذ خالد جلال. فكنا حتى عندنا السنس بتاع اللي هو انا شايف في عينيك ان انت هتقول دلوقتي، حتى لو في حوار خلاص رايح قاريين بينج بعض، بونج، قاريين بعض. فتك تك، فهنا انا هقف عشان انت هترد، فهترجع لي تاني او اوقف لك عادي، او انا خلصت كلامي فانت تلحقني على طول. فكان فيها سنس كده من عند ربنا يعني. طب في مره عمركم عصلجت معاكم مره؟ ده بقى بيبقى ده الضحك مليان على التيك المرعب. توك اصلا. لا بس قصدي في اكتر مره، قصدي اللي هي تبقى اللي هي فاكرها، اللي هو لا، اليوم لا، ده كان فضيحه. ده كتير موت. ده مرة انا وربيع وطلعت بتكلم معاه، بدأنا المشهد عادي وتمام، ومرة واحدة واقف باصص له كده نسيت. على المسرح بقى تمام. فهو قال لي ايه؟ قلت له ابيض. فبدأنا نفتح سكة مش لاقيين الكلام، فابتدى هو يقول لي الكلام بقى كذا كذا، انت قصدك كذا كذا مش عارف ايه. فاقول له ايوه. بدأت بقى لا بس ده كتير، ده بيبقى مضحك ومرعب في نفس الوقت. لا هو لو اتلم حلو هيبقى مضحك قوي. لا مضحك موت يعني. هي المشكله لو ما اتلمش هي دي بتبقى مصيبه. بتبقى مرعبة فعلا. بس ايه رايك في المسرح بقى؟ لا المسرح ده اقوى حاجة والذ حاجة واصعب حاجة زي ما انت قلت. فكرة ان انت رد الفعل يبقى وقتي، لذيذ وقتي مش لذيذ وقتي، محبوب وقتي كده يعني، كل حاجة وانت واقف وانت مش لحظتها. مستني فيدباك، انت مفيش الفيدباك فيدباك وانت بتتكلم بالظبط. انت بتاخد كل ردود الفعل دلوقتي، الناس بتحبك بتضحك كذا كذا. طب واخبار الخليج ايه بقى ليه دايما في مسرحيات كتيره قوي بتتعمل للسعوديه مثلا؟ هقول لك ليه. لان انت اصلا كجمهور في مصر كان اغلب المسرحيات بتشتغل على جمهور الخليجي. يعني ايام فترة العصور الذهبية في المسرح في مصر كان في جمهور من مصر طبعا، ما اقدرش انكر وما اقدرش اهضم الحق ده، بس كان البيك لما يجي الصيف ويجي أيوة أنا فاكر جمهور صح. الخليج. لما يجي الخليجي هنا. لما يجي أنا- فهم هناك مهتمين جدا بالمسرح وبيحبوا يتفرجوا على المسرح، وخصوصا الممثلين المصريين. دي وجهة نظري برضه. لا، يمكن هو ده الممثلين الحقيقي. الكويتيين شوية بيحبوهم، بس هم ده الحقيقي زي ما انت بتقول يعني. فهناك هم احنا مثلا اول مرة نروح موسم الرياض، انا كنت خايف طب هيعرفوا احنا بنقول ايه، الافيهات هيفهموها، مش هيفهموها. عارف ايه. اقسم بالله انا بروح السعودية وانا مزقطط، عشان هم بيحبوا الضحك قوي. كأنك في مصر بقى، فهم فاهمين كل حاجه وبيضحكوا اوفر مصر يعني، بيضحكوا اكتر من مصر. والله العظيم. يعني ممكن افيهات معاك في مصر تجلي شويه، هناك تك على طول ضحك موت. بيبقوا جايين مبسوطين جاهزين جدا ان هم يضحكوا، فالموضوع بيبقى حلو قوي. وهم الصراحه جمهور جميل جميل ومثقف وفاهم وعارف كل حاجه، عارف الافيه اللي هقوله من حته مثلا بيئه، ففاهم ان ده بيضحك في كده، حته مثلا كلاسي شويه مش عارف ايه، تمام يعني. الموضوع هو فاهم كل حاجه. السعوديه بتتحول الى فاهم هوليوود. هوليوود الشرق. قوي يعني. جدا جدا جدا. جمهور قوي حتى عندهم. وعايز اقول لك مش على قد المسرحيات بس، كل الفعاليات اللي هناك انبهار.
انا في همبرجر باكله هناك وعزة وجلالة الله، بس مش عايز اقول اسمه بقى عشان ده بيفتح، اقسم بدين الله ما دقته في حياتي. انا بروح مش ليه بقى؟ وشاورما، وفي شاورما هناك بس ده ممكن اقول اسمه عادي، اسمه هليل. شاورما هليل. والبرجر ما ينفعش تقول اسمه ليه بس؟ اقول اسمه كاتلت، ما اعرفش فاتح عندنا ولا لا. مش مهم حتى لو فاتح. لو مش كده. فاتح كاتلت ما انت الراجل بتروح عند تاكل عنده احلى برجر في الدنيا في العالم، كاتلت عشان اقول للناس صح، للناس صياطوا اقسم بالله انا مش عارف ده عامله ازاي، ده عامله بمزاج رايق، بس ده موجود في السعوديه بس. برجر هناك بجد خطير. ماشي. شاورما هليل ده انا بروح في السعوديه بتخن موت طبعا. شاورما هليل ده سندوتش على هيئه مركب عيش كده، سمون العراقي ده اسمه سمون. ايوه عارف. عارف. ومحشي بقى شاورما حلوه قوي وبصل وخضار وطحينه زي سلطه كده، غريبه جدا. تاكل بس سندوتش 18 واحد، فاهم؟ يعني انا بجيب من بالليل للصبح عشان يومي يبقى بيفتح معاك مكمل مع الشاورما. يعني اجيب بالليل اكل 6، بجيب مثلا 12 اكل 6 بالليل مثلا، اقوم الصبح اول ما اقوم اغسل وشي وكذا وكذا وافوق وكده، وسندوتش بعد شويه سندوتش تاني. لا الاكل هناك مرعب، كل حاجه هناك حلوه. بالنسبه للحموضه ايه؟ كويس. شغاله مع كل السندوتشات نار. في ادويه هناك حلوه. انا ممكن اموت. لا والرومانسيه بقى بتاع الرز بالكبسه هتجوعونا تاني. طب ربنا لا خلاص. انت عندك محل اكل يا توته؟ انا عندي كافيه بعمل فيه اكل، بس مش انا اللي بعمل بنفسي يعني. لا بس قصدي انت لازم اولا بس فين انت الكافيه؟ طبيخ. انا بحب الطبيخ جدا، انا الطبيخ مرتبط معايا. لازم انت بتهزر. مرتبط معايا بالحاله النفسيه. ايه ده غريبه. جدا. والله غريبة. ايه ده غريب بتحب. غريبه. ايه ده ما كناش عارفين. خضيت والله. بالنا. معقوله. انا لما ببقى متضايق جدا اخش اطبخ، ولما ببقى مبسوط جدا بخش اطبخ، بس لما بطبخ مش باكل قوي خالص. يعني بحب هو اشوف دايما كده الفرحه في عينين الناس. هو دايما كده. ايوه. والله زي اللي على الشوايه اللي ما بيقعدش ملوش طبق بالظبط، قاعد يشوي. الناس قاعده بتبقى مبسوط ويقعد يلقط كده بس كده تلقيط. لكن انا بحب اطبخ جدا وبطبخ حاجات كتيره قوي. لا ابهرك مش تعجبك، ابهرك. طب وعندك شغل تاني غير التمثيل والكافيه؟ عندي كافيه. انت كافيه ده جواه سايبر كمان؟ جواه سايبر. هو عامل رومز كده بلاي ستيشن وحاجات وبلياردو وبينج بونج وكده. ده في اكتوبر؟ ده في الشيخ زايد. احلام الطفوله كلها. كلها كل الحاجات دي في الطفوله. وعندي بزنس تاني ملابس وحاجات كده ملابس. براند ملابس. رجالي. شفت غريبة، انا شخصية متناقضة جدا صح؟ شخصية متناقضة. اسمه ايه؟ اسمه ايجل. ايه ده؟ ما كناش نعرف. لا هوريك الصفحة بتاعته كمان. وفي حاجة تاني؟ وفي برضو لسه وليدة حاجة في الاعلانات، شركة اعلانات كده. ايوه بقى. انتاج بقى يعني بس لسه وليدة دي برودكشن ولا ايه؟ برودكشن هاوس. ماشي. فربنا يكرم. بس دي بين السعودية طبعا وبين مصر هنا. لو بين السعودية اخش معاك فيها. يلا. وناكل همبرجر. جاهزين يا باشا، على الاقل نضمن ان احنا نروح نزور هناك وناكل همبرجر. بالظبط. لا نسافر في الموسم بقى ان شاء الله مع بعض. مع بعضينا يا ريس باذن الله ان شاء الله. تطلع السعودية. يلا بينا. يلا بينا قوي. احنا اصلا كنا بنفكر نعمل سيزن بودكاسترز في السعودية. لازم. كنا بنفكر نطلع نعمل 10 حلقات. ولان هم هناك عندهم برضو حاجات مختلفة عننا تماما، اللي هو مثلا سباق الجمال. الهجن. وعندهم وزارات معينة كده، الوزارات اللي فيها سيدات مش عارف ايه، عارف انت اللي هو كل الحاجات المختلفة اللي هي فجأة بقت موجودة. بالظبط. عندهم حتة كاملة للذكاء الاصطناعي. فتبقى جامدة. ده في حاجات جامدة قوي هناك. لا في بنفكر بقول لك نروح نعمل 10 حلقات مختلفة بس لازم يبقى خلال الموسم، هيبقوا حلوين قوي. موسم الرياض. ده اللي هو امتى بقى؟ اخر 10 ان شاء الله المفروض يبتدي اعتقد. يعني مع الريد سي فيلم فيستيفال في نفس الوقت اللي احنا بنفكر فيه. لا الجونة ولا الريد سي؟ الريد سي. الريد سي هتلاقيه في التايم اخر نوفمبر 30 نوفمبر. انتوا ممكن تروحوا قبلها وتكملوا بقى على الريد سي فيستيفال. حلو والله الفكره. حلو قوي. يلا بينا معاك فلوس. لا هتتبسطوا جدا. دي دعوة
لهيئة الترفيه ان يجيبوا بودكاسترز ان شاء الله باذن الله. حلوه دي، وانا معاه هنقطعها دي ريل وننزلها يا جماعه لوحدها موجهه للهيئة. واحنا عايزين ان شاء الله، وانا كمان عايزين. وتوتا جاي معانا عشان اكل همبرجر. نعمل فلوج الهمبرجر والسعوديه وكده. والله لا بس بجد هناك الموضوع حلو جدا ولا انبهار، يعني انبهار. بس انا معجب قوي قوي بحته ان انت عندك مشاريع تانية شغاله مشاريع تانية. عجباني قوي الموضوع مش كل الممثلين كده خالص على فكره. على فكره لا بجد برافو عليك. يعني بيقولوا بس ما بيعملوش. ايوه يعني بيقول لك دايما نفسي. جنب التمثيل لازم تأمن نفسك بحاجه عشان برضه تشغل نفسك فيها وبتاع. ما انا ما قلتش انا بعمل. لا انت بجد من اوائل الناس اللي بحب اعمل كده الصراحه. لا بجد برافو والله. ان هي بس انت ناقصك محل اكل، لازم انت محل لازم اكل بقى. ما انا نفسي اعمل ده بس ابقى انا اللي واقف بطبخ فيه على الاقل انت ممكن تبقى موجود. ده الريتايرد بقى، تخيل بقى. لا بس انت ممكن تبقى موجود وقت ما هم بيعملوا المنيو. ما طبعا تبقى المنيو كل حاجه موجوده على مزاجك. وكل اكيد طبعا. وكل حاجه الاكل معمول بالطريقه اللي على مزاجك انت طبعا. وخلاص. انا اصحابي فاتحين حاجات بيجيبوني ادوق زواقه. يعني احلى شغلانه دي ممكن تشتغلها. دي خطيره يا ريت. يعني انت ايه الوجبه نمره 1 بالنسبه لك؟ انا بالنسبه لي رقم 1 انا عندي يعني 1 و1 بلس 1 بلس يعني في فاهم. انا اقسم بالله عايز نعمل في البودكاست عايز احنا طبقك اليوم والله العظيم. قال لك 1 بلس رحلتي من الاكل الى البسين. عارف مش من الشك الى اليقين بقى. انا المكرونه البشاميل طبعا دي هي دي. والبوفتيك. البوفتيك ده لا انت مش فاهم. بس يبقى محل بوفتيك. نفسي اعمل محل بوفتيك والله محل بوفتيك. شكرا. نص بوفتيك اسمه كده بس خلصت. والله العظيم. بس فعلا انا بعمل بوفتيك ومراتي وامي واختي ساقونا الصنعه، يعني ساقينا الصنعه صح في البوفتيك ده بالذات. اوهمك يعني يا باشا تعمل البوفتيك ونعمل اللي هو ايه الكاتشب اللي على على لا مش الكاتشب التاني. الكاتشب التاني اللي هو اللي عليه الطحينه بالخلطه بالمايونيز بالحاجات نسرق بقى سر الخلطه دي بيبقى خطير. بس خلصت خلاص يا رازي بقى احنا نروح اول ما نروح زايد نكلمه بس. يلا بس يا باشا ده انتوا تنوروا وندوق بقى البوفتيك اللي بيقولوا عليه ده. وبعمل لحمه بالبصل قسما بالله ما في حد بيعملها. والله سوري انا مش عارف ازاي ابتدي اجوع تاني. احنا محتاجين نحلي بقى. ما ده عشان العشاء بالليل. نحلي ليك في الحلويات بقى. عشان الواحد يصاحبك. لا مش قوي انا حادق. يا راجل. انا حادق. الراجل اللي جنبك ده مدمن شوكولاته بجد. عنده مشكله مع الشكل ده. لا انا حادق. ده انا كويس. انا حلو يعني ما بيحبوا الحادق يعني. طب لا توتا. انا ما بحبش الحلويات. انا مراتي بتحب الحلويات. توتا قول لي. بص بقى يا ريس، التيشيرت دي عليها البودكاسترز الله اللي هي الاهرامات والقلب الله في حب توتا. الله يخليكم. المايك ده حلو قوي. حاسس سامع الصوت قد ايه جميل. طبعا. كنت بتقول اول ما ابتدينا الحلقه يا جماعه كان اول ما توتا حط سماعات وسمع نفسه في المايك ادينا كام حاجه كده بتوع زمان اديهم لنا كده واحنا بنقفل الحلقه. كان في طبعا كان في برنامج بيجي بالليل كده مش فاكر اسم المذيع ايه بس كان اسمه اعترافات ليليه. فكان مرعب بالنسبه لي وانا صغير ان اقلق بالليل لاني كنت بسمع ايه اعترافات ليليه دي فمرعبه جدا بالنسبه لي. وفي طبعا استاذ عادل الاعصر كان عامل له سلوجان كده فاللي هو دايما كل افلامه لازم نفس الصوت اللي هو اخراج عادل الاعصر. دي كانت مرعبه عادل الاعصر عادل بالايكو يعني انا حاولت اعملها بالايكو. ماله تيشيرت البودكاسترز ما يزعلش دمجت في الاعصر. عادل الاعصر. بس بقى فريس انت هتمضلنا عليه وبعدين في السوشيال ميديا في اخر يوم واحنا بننزل لك الريلز بتاعت الحلقه بتاعتك هنقوم سائلين سؤال له علاقه بالحلقه. غالبا السؤال هيبقى له علاقه طبعا بساندوتش معين انت اكلته او طبعا. محل جنب مدرسه معينه. الله. هيبقى سؤال ذكاء جدا. وده الجايزه. والجايزه ان احنا نبعت له التيشيرت ممضيه من يا لهوي ده انا توهت الناس. ده انا قلت لهم 60,000 محل. ده هيدعوا عليا. امسك بقى كده من تحت. امضي فين بقى زي ما تحب يعني مكان ما هتمسك هنعمل امضي صح. اوكي
حمدي محمد عبد الرحمن وتوته. ماشي. وتو تاني. والحقيقه يا جماعه من احلى حلقات البودكاست، وتوته توته خلصت الحدوته. ما خلصتش، مكمل. اعترافات ليلية ليه؟ وكان في واحد مطعم اسمه مش مطعم، هو راجل كان عنده شباك كده ومقفل عليه بوابة خشب بقفل كده، كان اسمه عادل كلبة. ماشي. اقسم بالله كان خطير. ده كان بيعمل كفتة مش عارفين مصدرها ايه وبتتعمل ده ازاي. بتهيألي عارفين انتوا يعني. عارفين. بتهيألي عارفين. أظن عرفنا عارفين واضح، يعني، أو مكتوب على اسمه هو يعني. هو مش مكتوب، بس هو كانت شهرته عادل كلبة خلاص. ده بقى كان ملاذ فاهم كل طلبة الجامعة بقى.